جزاكم الله خير يا شباب أهل البيت، يا شباب الشيعة، بيضتوا الوجه السنة بالعشرة الأولى. العراق كله مواكب، كله مآتي، كله هيئات، ماكو محافظة تدخل بيها إذا ما تلقى آلاف الشباب. شلون واحد يجازيكم؟ إذا العشرة الأولى السنة هذا التفاعل، شال أربعينية شلون السنة؟ الخير جاي، الشباب على خير، المجتمع طيب، الناس جاي تتفاعل وي المنبر وتتفاعل وي المجالس وتتفاعل وي الدين، واكو موجة عارمة للهداية عند المجتمع. اكو آلاف الشباب اللي ما يصلون قاموا يصلون، آلاف النساء اللي ما عندهن التزام التزمن. ليش احنا نصير سوداويين يا اخي؟ مجتمعنا خوش مجتمع، والخير مقبل، والحسين بصايته لام الوادم، الحمد لله الامور طيبة والامور جيدة. لا نظل ندور الاشياء ذني الصغيرة وننشرها ونروج لها، شوف هذول تحاركوا وذول تحاكوا وذول شكو. الامور طيبة، الناس على خير، ذكر الله عامر، مساجدنا زينة ومجالسنا كبيرة وناسنا جيدون بفضل الصلاة على محمد وآل محمد.